لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد اللهم أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق وأنك تبعث من في القبور اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم والمؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مغيث اللهفات اللهم أغثنا في أرض فلسطين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم لك الحمد في الإسلام ولك الحمد في القرآن ولك الحمد في المال والأهل والمعافاة بسطت رزقنا وأظهرت أمننا وكبت عدونا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا سميع الدعاء اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا
عملا صالحا متقبلا. اللهم ما قسمته في هذه الليلة المباركة الشريفة من خير ورزق وصحة وسعادة فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما قسمته في هذه الليلة من بلاء وداء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استنصرت به نصرت، وإذا استعطفت به عطف، أن تنصرنا في أرض فلسطين برحمتك وقوتك يا قوي يا متين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفرج الكرب عنا، وعليك بمن ظلمنا وآذانا واعتدى علينا. يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزم الظالمين وانصرنا عليهم يا الله يا الله يا الله. اهزمهم وانصرنا عليهم بقدرتك يا قوي يا متين. اللهم احفظ أهالينا في بيوتهم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا الله انصر المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق، واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اعف عنا يا كريم. اللهم اعف عنا وعن المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل في عمره مع حسن العمل يا ذا الجلال والإكرام، ومن كان منهم ميتا فأنزل على قبره شآبيب رحماتك، ومد له في قبره مد بصره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم اجز عنا نبينا صلى الله عليه وسلم خير الجزاء. اللهم أحينا على سنته وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته، وأوردنا حوضه الشريف، واسقنا من يده شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم ارحم موتى المسلمين
المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نسألك أن تحرر المسجد الأقصى يا الله يا الله يا الله. اجعل